وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروني ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع كما أرسلنا فيكم رسولا
يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني بل ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس وبشر الصابرين.
وبشر الصابرين ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر إن الصفا والمروة من شعائر الله
أحسنت وأجملت يا شيخ، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. فإن الله شاكر عليم. جميل ما شاء الله. الله يفتح عليك يا شيخ، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. جميل. يتلون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب. نص عليك ما شاء الله ما شاء الله. أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإذا